مساء الخير، كيفكن؟ اسمي علي جمول. في كتار بيعرفوا أنا من سنتين تشخصت بسرطان الدم، AML Acute Myeloid Leukemia. كنت بحاجة أعمل كذا جلسة chemio، ومن بعدها كان لازم أعمل عملية زرع نقيع عظم. خلصتن وعملت العملية بشهر تموز 2022، بس للأسف فشلت العملية وما نجحت. وللأسف أكتر إنه نحن كتير تأخرنا لعرفنا إنه العملية فشلت ومنا ناجحة. يعني تقريبا بقيت سنة عم باخد دم وبلاكات بشكل أسبوعي، وهو بعدني لهلأ، بسبب فشل هيدي العملية. هلأ حاليا بسبب المضاعفات اللي صارت معي بهاي الفترة كلياتها، صار شوي صعب كتير إني أنا أرجع آخد من بيي مرة تانية، اللي هو الوالد. هو كان ال matching donor الوحيد اللي أنا بيقدر يعطيني بالعملية هاي. فحاليا بحسب المستشفى نحن صار بدنا نروح صوب الخيار الأخير، اللي هو إنه نحن نلاقي متبرع من مش من برات لبنان يعني، بس من برات العيلة. وهيدا الشيء لنقدر نعمله، بدنا نكون عم نفوت ب procedure، تكلفتها شوي عالية، ممكن توصل لحدود 60,000 دولار لنكون خلصنا كل شيء، يعني من البحث عن الشخص للتطابق للفحوصات لأنه ينعمل العملية.